السلام عليكم طلاب. بهذا الفيديو ان شاء الله نتكلم عن النورمال هارت ساوندز اللي هن اللاب داب. شنو النورمال هارت ساوندز؟ يعني اصوات القلب الطبيعية، اصوات نسمعها من نضع الستيثوسكوب على القلب تكون طبيعية، ما بيها شي، ما بيها مشكلة. اوكي. البلد يرجع من inferior vena cava superior vena cava المن يرجع الى الرايت اتريوم. اوكي. من الرايت اتريوم الى الرايت فنتريكل عندنا شنو؟ عندنا فالف اللي هو ترايكاست فالف. بعدها يروح من الرايت فنتريكل الى البولمونري ارتري، من يمر عبر الايورتيك فالف، بعدها يروح لللانكس. بالنسبة لي اوكي، من يروح لللانكس يرجع من اللانكس عبر البولمونري فينز يرجع الى الليفت اتريوم. من الليفت اتريوم الى الليفت فنتريكل ايش عندنا؟ عندنا الميترال فالف. يروح من الرايت، عفوا من الليفت فنتريكل يروح الى الايورتا عبر الايورتيك فالف. الفالفز شنو الفالفز؟ communicating doors، يعني تكون باب مشتركة بين الأذينين والبطينين، وبين البطينين والشريانين الكبيرين. when open blood passes through، يعني من ينفتح الصمام يمر الدم عبره. وعندما يغلق يقوم بحمل الدم بالتشمبر. اوكي، يعني من يغلق يمنع عودة الدم، فبالتالي يحمل الدم بالتشمبر اللي هو بيها. هنا حمل، يعني هنا من انغلاق، هذا انغلاق الاتريوفنتريكولار فالف، حمل الدم بالتشمبر اللي هو بيها. اوكي، يا تشمبر الاتريا. اما اذا انغلق هذا الصمام سيميليونر فالف اللي هنا البولمونري فالف والايورتيك فالف، اذا انغلقن راح يحملن الدم بهذا التشمبر اللي هو الفنتريكلز. فوظيفة الصمام انه من ينفتح يسمح بتدفق الدم الى المكان المقصود. قد يكون الفنتريكلز اذا كان atrioventricular valves، او الشرايين الايورتيك والبولمونري فالف اذا كان سيميليونر فالف. اذا انغلق يمنع تدفق الدم الى المكان اللي الرابط بينه، يعني مرتبط به، بالتالي يحمل البلاد هنا الاتريا. ظل يحمل البلاد لان انغلق الصمام. اوكي. atrioventricular valves atrioventricular valves اللي هن mitral valve اللي يفصل الليفت اتريوم عن الليفت فنتريكل، باب مشترك بيناتهم. والترايكاست فالف اللي يفصل رايت اتريوم من الرايت فنتريكل، باب مشتركة بيناتهم تنفتح او تغلق. فذني اثنين نسمي اتريوفنتريكولار فالفز. ليش اتريوفنتريكولار؟ اتريو يشير الى الاتريا، والفنتريكل فنتريكولار يشير الى الفنتريكلز، فصمام مشترك بين الاتريا والفنتريكلز. سيميليونر فالفز صمامات نصف هلالية، تكون مشتركة بين من؟ تكون مشتركة بين البطينين والشريانين. عندنا pulmonary valve من اسمه بين الرايت فنتريكل والبولمونري ارتري، والايورتيك فالف بين الليفت فنتريكل والايورتا. هنا شنو هاي الفايبريشن؟ هذا يعني موجة الصوت تشير الى شنو؟ هنا يا صمام منين يغلق الصمام، سواء كان الاتروفنتيكولار فالفز او السيميليونر فالفز، يولد لنا فايبريشن. هنا بهاي الصورة يعني موضح لنا كلهم غالقين هنا بهاي الصورة، بس يوضح لنا انه
إغلاق يولد صوت. أوكي. closing valve sounds، من يغلق أي صمام يولد لنا صوت. إغلاق الاتريوفنتيكولار فالفز اللي هن الترايكاست فالف والميترال فالف يولد لنا الاس 1 الصوت الأول. وإغلاق البولمونري فالف يعني السيميليونر فالف البولمونري فالف الارتيك فالف يولد لنا الصوت الثاني. زين. إغلاق الميترال فالف والترايكاست فالف يكون أثناء من؟ يكون أثناء السيستول. السيستول شنو السيستول؟ تقلص البطين. ليش يعني نغلقن أثناء تقلص البطين؟ حتى يمنع عن عودة الدم إلى الأذين. فنسمع شنو؟ نسمع الصوت الأول عند إغلاق الترايكاز فالف والميترال فالف. ليش نغلقن أثناء السيستول حتى يمنع عن عودة البلاد إلى الأترية. هذا هو الصوت الأول. الصوت الثاني نسمعه مع البلمونري فالف والايورتيك فالف عند إغلاقهن. أوكي. ليش نغلقن؟ حتى يصير عندنا دايستول. أوكي. يتكون عندنا دايستول ينغلقن، بالتالي البلاد يتدفق من الأتريا إلى الفنتريكلز بعد فتح الترايكاست والميترال فالف. أوكي. هنا نشوف يعني أماكن تواجد هذه الصمامات. فإحنا بنضع ستيثوسكوب على ذني الأماكن نسمع هاي الأصوات. aortic valve وين مكانه؟ right second intercostal space، يعني الفراغ اللي صاير بين الأضلاع، الضلع الثاني والثالث. هذا الفراغ الثاني اللي صاير بين الضلع الثاني والثالث على اليمين. أوكي. قريب على عظم القص. أوكي. والبولمونري فالف نفس المكان نفس الوصف لكن بالليفت. الترايكاست فالف هذا مكانه. نشوف 1 2 3 4 fourth left fourth intercostal space. حلو. قريب من الاسترنم. الميترال فالف وين مكانه؟ 1 2 3 4 5 fifth intercostal space left fifth intercostal space. لكن شنو؟ ما مجاور للاسترنام، واقع على الميديكلافيكولار لاين. شنو الميديكلافيكولار لاين؟ عندنا عظم الكلافيكل هو صاير بمنتصف عظم الكلافيكل. خط وهمي نحدده انه جاي من الكلافيكل ونازل الى هذا المكان، فهذا مثل لنا مكان الميترال فالف. فعند ذني الاماكن نسمع الاصوات. دايستول. الدايستول هو تدفق يعني امتلاء البطين الناتج من تدفق الدم من الاتريا الى الفنتريكلز. اوكي. الدايستول نقسمه الى 3 أثلاث. شنو ذني ال3 أثلاث؟ الثلث الاول يمثل تدفق الدم من الاتريا الى الفنتريكلز حسب تأثير الجاذبية، وهذا تدفق سريع. الثلث الثاني تدفق الدم من الاتريا الى الفنتريكلز حسب تأثير الجاذبية، لكن شنو الفرق؟ يكون بطيء، تدفق بطيء، لأن التدفق السريع بالثلث الأول. حلو. عندنا ثلثين. الثلث الثالث شنو؟ الثلث الثالث ناتج من الاتريال كونتراكشن. اتريال كونتراكشن هنا يمثل، هنا حسب تأثير الجاذبية يمثل الثلثين. الثلث الأول حسب الجاذبية ويكون سريع، الثلث الثاني حسب الجاذبية ويكون بطيء، لأن السرعة كانت مع الثلث الأول. الثلث الأخير والثالث يمثل لنا الاتريال كونتراكشن، انه الاتريا بالنهاية تتقلص حتى تدفع البلاد الموجود بها بسرعة نهائية حتى ينتهي دايستول. الاتريال كونتراكشن ان اكسترا بوش. اوكي. فيرست هارت ساوند وين نسمعه؟ عند اغلاق الاتريو فنتريكولار فالفز اللي هن ميترال فالف وترايكاست فالف. اوكي. ذني اماكن تواجدهن. فمن ينغلقن نسمع هذا الصوت الأول اللي هو يكون لاب. نسمع صوت لاب. هل نسمع صوت داب؟ لا، ما نسمعه. ليش؟ يعني هذا ترايكاز فالف وميترال فالف. الداب وين نسمعه؟ نسمعه بالأيورتيك
البولمونري فالف من ينغلق عند الدايستول. systole ventricles contract and push blood out. بالسيستول انه البطينين يتقلصن contract and push blood out حتى يدفع عن الدم. فبالسيستول حتى يدفع عن الدم هذا atrioventricular valves ينغلقن حتى يمنع عن رجوع الدم، فتولد عندنا الاس 1. هنا يتدفق بالبلاد. اوكي، هنا نشوف الداب، هنا غالق لي ال pulmonary valve والايورتيك valve. اوكي، ينغلقن بيا حال ينغلقن بحالة الدايستول، وهنا فاتح لي شوي شوي يعني ينفتح، فاتح لي الاتريوفنتريكولار فالف. وين نسمعهن؟ هاي اماكن ايورتيك فالف، وهنا pulmonary valve. الاس 2 وين نسمعهن؟ نسمع بذني الاماكن، مكان ايورتيك فالف ومكان البولمونري فالف. اللي هو ايش نسمع؟ نسمع داب. اس 2 وقت نسمعه مع الدايستول. ليش نسمعه مع الدايستول؟ لان هو الاس 2 ناتج من اغلاق ذين الصمامين، ذين الصمامين ينغلقن بالدايستول. عندنا حالات خاصة اثناء الشهيق inspiration. S2 splits into two sounds. ال S2 بهالحالة ينفصل إلى صوتين. شنو صوتين؟ من ناخذ شهيق يعني أخذنا أكسجين، من أخذنا أكسجين، الأكسجين لما يروح للرئة. الدم الموجود بالأوردة دم غير مؤكسج. هذا دم غير مؤكسج مثل شخص بمرحلة خطر، شخص يحاول ينقذ نفسه، فبما أنه أكسجين وصل راح يزداد تدفق الدم من الأوردة يرجع إلى القلب. ليش يرجع إلى القلب؟ من الأوردة سوبيريور انفيريور فينا كافا يرجع إلى القلب عبر الرايت اتريوم، وبعدها يروح للرايت فنتريكل. بعدها وين يروح إلى البولمونري ارتري حتى يتبادل الأكسجين، وثناء يصير تبادل الأكسجين وثنائي أكسيد الكربون حتى يحمل لنا دم مؤكسج. فأثناء الشهيق الدم العائد للرايت اتريوم والرايت فنتريكل يكون كبير. ليش يكون كبير؟ حتى يروح لللانج وينظف لنا، يتخلص لنا من ثاني اكسيد الكربون. فالعائد الوريدي اللي يعني عائد الوريدي مثل الدم العائد من الوريد الى الاتريا. هنا يا نوع من الاتريا الرايت اتريوم. اوكي، يكون كبير. اكيد ان الرايت اتريوم يروح للرايت فنتريكل. فاثناء الشهيق الدم العائد الرايت فنتريكل يكون كبير، واكيد يروح للرايت اتريوم بعد الرايت فنتريكل. اوكي، يكون كبير. فلأن يكون كبير الدم العائد يكون كبير، فبهالحالة الرايت فنتريكل يتمدد، يعني هو الفنتريكل تمتلك خاصية المطاطية. كلما يزداد كمية الدم اللي موجود بها تزداد مطاطيتها، يكبر حجمها. فبهالحالة الرايت فنتريكل يعني كبر حجمه takes longer، يعني بهالحالة takes longer for right ventricle to squeeze the extra blood، يعني ياخذ وقت طويل بالنسبة للبولمونري فالف. يعني هنا البولمونري فالف بالاس 2 الاس 2 شي يمثل لنا السيستول، ياخذ وقت طويل يلا ينفتح، عفوا ياخذ وقت طويل حتى يدفع لنا البلاد. فهذا السبب البولمونري فالف ياخذ takes longer، يعني long time حتى ينغلق. ليش؟ بلاد موجود هنا يعني بصورة كبيرة، بلاد موجود بصورة كبيرة، فالبلاد هنا يدفق بصورة البولمونري ارتري اكثر من تدفق الدم من الليفت فنتريكل للايورتا، لان قلنا انه العائد الوريد الدم العائد يكون كبير، فهنا الصوت راح يطول، ياخذ وقت طويل. ليش ياخذ وقت طويل؟ لأن الكمية العائدة تكون كبيرة فيأخذ وقت طويل. فالبولمونري فالف فالاس 2 بهالحالة راح يطول.
takes longer for right ventricle to squeeze the extra blood. Okay. Pulmonary valve to close. إن هنا pulmonary valve heard after aortic valve. ليش نسمع إغلاق البلمونري valve بعد الايورتيك فالف؟ لأن ذكرنا إنه الدم العائد يكون كبير، حجم الدم العائد يكون كبير، فمن الطبيعي أن يأخذ وقت طويل يلا ينغلق. فهاي الحالة يسموها physiological splinting of AS2. عيد للمرة الأخيرة، احنا من أخذنا شهيق أكسجين وصلنا كمية كبيرة، فالدم من الأوردة يرجع إلى الرايت اتريوم والرايت فنتركل حتى نتخلص من الدي أكسجينيتد بلاد، فالدم العائد يكون كبير، فهذا يؤدي إلى امتلاء الرايت فنتركل، والفنتركل يمتلك خاصية المطاطية، فبهالحالة ازداد حجم الرايت فنتركل. فتدفق الدم من الرايت فنتركل إلى البلمونري ارتري راح ياخذ وقت طويل، فبما انه ياخذ وقت طويل معناها ياخذ وقت طويل يلا ينغلق هذا الصمام، لان هو ياخذ وقت طويل بانتقال البلاد من الرايت فنتركل الى البلمونري ارتري، فبعد ما ينتهي هذا الانتقال يلا ينغلق. فلهذا السبب البلمونري فالف يعني نسمع بعد الايورتيك فالف. هاي حالة وقت اثناء الانسبيريشن physiological splinting of AS2. فإلى هنا ينتهي الفيديو الخاص بالنورمال هارت ساوند. شكرا.